بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة 83 بعد 200 في موضوع المقدم والمؤخر، وهي بعنوان الخاتمة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. تم الانتهاء من هذا الكتاب المقدم والمؤخر في يوم الاثنين 9/8/1442 في منزل الكائن بقرية عراء بمنطقة الباحة بالمملكة العربية السعودية المحروسة. وقد ورد في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بين التشهد والتسليم ويقول: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. والمقدم هو الذي يقدم الأشياء ويضعها في مواضعها وينزلها في منازلها، والمؤخر الذي يؤخر الأشياء ويضعها في مواضعها، كل ذلك تبعا لحكمته ومشيئته. فالله سبحانه وتعالى هو المنزل الأشياء منازلها، يقدم ما يشاء منها ويؤخر ما يشاء. قال ابن القيم رحمه الله: وهو المقدم والمؤخر ذلك الصفتان للأفعال تابعتان، وهما من صفات الذات أيضا، إذ هما بالذات لا بالغير قائمتان. والمقدم والمؤخر من الأسماء المزدوجة المتقابلة التي لا يطلق واحد منها على الله إلا مقرونا بالآخر، فإن الكمال من اجتماعهما. فهو تعالى المقدم لمن شاء والمؤخر لمن شاء بحكمته. وهذا التقديم كونيا كتقديم بعض المخلوقات على بعض وتأخير بعضها على بعض، كتقديم الأسباب على مسبباتها والشروط على مشروطاتها. وأنواع التقديم والتأخير في الخلق والتقدير بحر لا ساحل له، ويكون شرعيا كما فضل الأنبياء على الخلق، كما فضل الأنبياء على الخلق، وفضل بعضهم على بعض، وفضل بعض عباده على بعض، وقدمهم في العلم والإيمان والعمل والأخلاق وسائر الأوصاف، وأخر من أخر منهم بشيء من ذلك، وكل هذا تبعا لحكمته. وهذان الوصفان وما أشبههما من الصفات الذاتية لكونهما قائمتين بالله والله متصف بهما، ومن صفات الأفعال لأن التقديم والتأخير متعلق بالمخلوقات ذواتها وأفعالها ومعانيها وأوصافها، وهي ناشئة عن إرادته وقدرته. فالله عز وجل هو المقدم والمؤخر، فقد قدم الإنسان وفضله على كثير من خلقه. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وفضل الله الأنبياء وقدم بعضهم على بعض ورفع بعضهم فوق بعض درجات. قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. وقال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى أنه فضل بعض الرسل على بعض، كما قال تعالى: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. وقالها هنا: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله، يعني موسى ومحمد صلى الله عليه وسلم، ورفع بعضهم درجات، كما ثبت في حديث الإسراء حين رأى النبي صلى الله عليه وسلم الأنبياء في السماوات بحسب تفاوت منازلهم عند الله عز وجل، وهو يندرج تحت موضوع التفسير الموضوعي. وقد جمعت فيه كل ما له علاقة من قريب أو بعيد من آيات الله وأحاديث رسوله وأقوال الصحابة والتابعين ومن تبعهم من العلماء والأئمة والدعاة وطلاب العلم والمفكرين وغيرهم. إن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمن نفسي والشيطان، وأستغفر الله من كل خطأ وخطيئة، وعلى أتم استعداد بالرجوع للحق إذا نبهت إلى ذلك. أسأل الله أن يجعله علما نافعا وعملا صالحا، وأن ينفع به كل من اطلع عليه، وأشكر كل من ساعدني أو قدم لي أي معلومة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتبه الدكتور مصفر بن سعيد دماس الغامدي، أستاذ مشارك في السنة وعلومها. العنوان: المملكة العربية السعودية، منطقة الباحة، بني ظبيان، قرية عراء، آل دماس. جوال 0555516289. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.